انفجرت. انفجرت فطلعت السموم كلها في دمك، او طلعت مواد التهابيه. لا الكلمه دي كبيره قوي، يعني الكلمه دي كبيره قوي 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 فوق ما تتخيل. كلمه كبيره قوي. ماشي. اللي هي ايه بقى الكلمه دي؟ ان انا خلايا الجسم بتاعتي، طب انا اشيلها ازاي؟ يعني اشيل الخلايا دي ازاي؟ اتخلص منها ازاي؟ يقول لك لا، طالما بتخس تستحمل الكيتو. انت طالما بتخس تستحمل بقى الكيتو. لا يا باشا، لازم تكون فاهم حاجه. انا لو جسمي اشتكى دلوقتي يبقى هو بيشتكي من حاجه دخلت له دلوقتي، والشكوى مستمره. ما انت خلي بالك، انت عمال تترهل وبتقرع وبتدلدل وقوتك الجنسيه بتضعف وعندك اكتئاب وشعرك بتاع حواجبك انهار برموشك. ما تقوليش يا باشا بعد ما اخس هعوض، اصل انا بخسر واصل لي سموم طالعه من جسمك. ايه سموم؟ ايه اللي طالعه من جسمك؟ ايه الهطل ده؟ ايه الهطل ده؟ يعني انا بقى قاعد بخس وجسمي عمال يطلع في سموم، وجاي الاقي جسمي سخن، هبات سخنه سموم. بقى انا بخس دلوقتي تلاقي في خلايا في بطني بتتحرق، فالخلايا الدهنيه وهي بتموت، الخلايا الدهنيه دلوقتي وهي بتموت بتطلع سموم. لا، هو السم من الكوسه المقليه اللي كلتها والبيضه المشويه و و و و والخضار السوتيه. فهمت قصدي ولا لا؟ هو ده الاكل اللي جاب له التهاب دلوقتي، هو جاب له التهاب. والفرخه البانيه اللي بياكله، هو شال الدقيق منها بس هو بياكلها مشويه، بياكل فراخ مشويه. هناء عبد اللطيف بتقول لك احنا صغرنا على الطيبات. طب ادعي لي يا هناء، ادعي لي يا حبيبتي. طبعا الهستامين والهستامين، بس ده انت عندك حاجه اسمها براديكاينين. براديكاينين ده انت افهم كلمه التهاب معناها ايه. معناها ان في حته في الجسم دلوقتي بتشتكي، في حته في الجسم ايه دلوقتي بتشتكي، فبيحصل فيها ايه؟ بيحصل فيها تفاعل. يعني ايه تفاعل؟ ها يعني ايه تفاعل؟ بالبلدي كده حضرتك، انت معدي فسمعت صوت خناقه، فانت الخناقه دي اضطريت تركن عربيتك، تركن عربيتك وتنزل من العربيه وتدخل الخناقه عشان تشوف ايه اللي بيحصل. ده اللي بيحصل في جسمك بالظبط. ماشي، يعني ده اللي بيحصل في جسمك ايه بالظبط. انت في خلايا خرجت، في خلايا خرجت من الاوعيه الدمويه. محدش يتكلم يا جماعه في موضوع السجاير خالص، اللي مش عاجبه يشد في حواجبه على طول كده. ايوه انا الدكتور ضياء العوضي وبشرب سجاير نقطه، يعني ذاتس ات. انت فاهم؟ انت تمشي زي بالظبط، زي انا مش زيك انت، يعني تمشي مع دماغك معايا انا عشان تستفاد. بس ركز. فاللي بيحصل ايه؟ انت دلوقتي جوه اوعيه دمويه ماشيه كده، والنسيج اهو، النسيج بدا حاجه حصلت، يعني حاجه حصلت عند النسيج. فالنسيج بدا يشاور انا عندي مشكله، انا عندي مظلمه. بس وهو بينده، وهو بينده هو لازم يطلع مواد تنده. لازم اطلع من عندي مواد ايه تنده على فاهم؟ انا عايز مواد ايه تنده عليها من بره. انت فاهم ازاي؟ طب انا اعمل ايه بقى؟ هركز بقى معايا. احنا خدنا قبل كده ان الفوسفوليبيد، اللي هي ايه الفوسفوليبيد دي؟ اللي هي المكون الرئيس للغشاء الخلوي. لو احنا افترضنا ان جسم حضرتك فيه 36 تريليون خلية، وفي مجموعة من العضيات اللي ليها شكل وليها تجويف، كل دول غشائهم فوسفوليبيد. الفوسفوليبيد دي اقدر اعتبرها السور الحامي، السور الحامي وصاحب النفاذية الاختيارية لكل الأغشية الخلوية، سواء الغشاء الخلوي ده خلية بني آدم أو خلية حيوان أو خلية بكتيريا على فكرة. أنت فاهم إزاي؟ حلو حلو.
الدخان يا حبيبتي ملوش علاقه خالص بالتصلب الشرايين. خلاص، صباح الخير. اه، يعني السجاير ملهاش علاقه خالص بالموضوع، ولو من الناحيه الشرعيه هي مش حرام، ولو من الناحيه العضويه انا بقول لك مش مضره. يبقى في اتنين قالوا لك اهو، انا بقول لك مش حرام، مش حرام، مش مضره، وانا بقول لك مش مضره. فما يعني هتتكلمي في سجاير ليه؟ اتكلمي انت في البيض اللي بتاكليه والكوسه اللي بتقوريها، انت فاهمه؟ واحد بيقول لك طب والرئه؟ يبقى راجع بقى الحلقه في المغاد كويس بعد الولاده طبعا. طبعا طبعا الست كلنا بنحييها بعد ما ولدت هذا البطل الهمام، وازاي هي يعني دعمت البشريه بهذا الشخص الجميل. انت فاهم؟ احنا يا جماعه بنخش تجارب شخصيه وبنعرض عليه، فاهم؟ الحلاق قال لي مش السجاير مش. في واحد بيقول لك انا كيف اعرف ان السجاير مش بتضر بالصحه؟ لا يا باشا، السجاير مش بتضر بالصحه، والدليل بتاعي كلام الدكتور اللي جه امبارح مع مفيده، قال لها ان السموم داخل طالعه من جسمك. انت السموم متخزنه جوه خلاياك الدهنيه، فانت مش محتاج سموم من بره، انت بتسمم نفسك بنفسك يا باشا. يعني هو معنى كده، هو بيقول لك انت وانت كبني ادم انت قاعد لوحدك كده على جنب الحيطه، تمام، انت بتطلع سموم. يعني لو حد فكر، لو فامباير مثلا فكر يمص دمك، ده يبقى عبيط وانت بتخس. ده فامباير كده يبقى عبيط، ده انت ده انت بتكسر دهون دلوقتي، فالسموم منتشره في كل شعرك، فشعرك يقع بقى، يبقى بتخس وشعرك بيقع. فيقول لك شفت بقى، ده الدايت، هو ده الدايت اللي انت عملته. طب يا باشا لا، انت لازم تخس بس شعرك ما يقعش، تخس وسكورتك ما تتأثرش، تخس وبطنك وما تدلدلش، تخس وما يبقاش عندك تسدي، انت فاهم؟ فتلاقي تروح تمسك في الحلاق بالظبط. يقول لك ايه، اصل السكر العالي الله يخرب بيتك، الاسيتون كان هيموتني بجد. ليه انت شربتي الاسيتون كده؟ لا انا بلعب ضغط يا استاذ دنا، وبلعب وبجري عادي، ما فيش مشكله. انت بس اللي بتنهاجي يا بابا من اكل البيض. ازيك يا غمري، عامل ايه؟ ناس غريبه. يعني هو ساب الكوسه بالمحشي يبقى مدلدل وتسدي واقرع؟ لا ما ينفعش. قول لي فيفي، تقول لي سوسو، تقول لي ميمي، العريس ده ما ينفعش. ما انا هعمل كده مع العرسان بتوع بناتي، ما انا مش انا ماليش دعوه انت بتشتغل ايه خالص، ولا معاك فلوس ولا لا، انا لازم اشوفك انت شخصيا. مش جاي تاخد بنتي؟ انت عبيط ولا ايه يعني؟ شغال ايه وبتاع، ده الكلام ده كله هيجي بعدين، بس لازم اشوف جثتك انت الاول. فقول لي سوسو، تقول لي ميمي، تقول لي توتو، لا. حبيبي انا مشكلتي مع اللحمه دلوقتي، اللحمه اللي في السوق محقونه، فانا مش عارف يعني اقول لك ايه. يعني بدل ما اضحك عليك واقول لك انت اللي بتطلع التوكسين من جسمك، ده مش صح. الكيان واسرائيل يا باشا، كل الاكل اللي في العالم، يعني كل اللي في العالم بياكلوا اكلها بالمناسبه. يعني اكل اسرائيل اللي هو الطماطم دي اصلا اختراع اسرائيلي او يهودي امريكي، انت فاهم؟ فانت اكلك كله من اسرائيل، حتى التقاوي يا تقاوي انفخ البلالين. فانت التقاوي بتاعتك انت، التقاوي. انا ابويا الله يرحمه كان استاذ في كليه الزراعه جامعه الازهر، كان بيقول لي القمح التقاوي كلها اسرائيلي، وفي انواع خضار معينه اسرائيلي، الزيتون في منه اسرائيلي. فانت بتتكلم في ايه يعني؟ التفاح، وتلاقي ناس فخوره
يقول لك انت عايز امريكاني ولا اسرائيلي؟ انت فاهم؟ يعني انت عايز امريكاني ولا اسرائيلي؟ تقول له لا انا عايز فيومي. انت فاهم؟ انت بتشجع الصناعه الوطني انت فاهم؟ فكان دايما الناس يعني بيكلموني في الاول، هل القصه في الاضافات؟ بص يا باشا، انا عايز اقول لك على حاجه، ان الماس برودكشن مش التشيري توماتو بس، هو الطماطم في العموم اصلا، مش التشيري توماتو يا جماعه. التشيري توماتو دي اللي هي ال- الطماطم الصغيره دي، اللي هتلاقي انت طالع كام شيف بيحطوها في الاكل غصب عنه، والكيماوي من اسرائيل. فعشان كده اسرائيل يوم ما اشتغلت من 48 اشتغلت على الزراعه عشان هي عامله نفسها على اوقات الحصار. واحنا برضو اتكلمنا على الزراعه، ماشي؟ يعني احنا اتكلمنا على الزراعه برضو الحمد لله. يعني احنا اكتر ناس بتصدر طماطم في العالم دلوقتي، بنصدر طماطم ونصدر فراوله. اللي بيرجع من التصدير، يعني بترفضه الدوله اللي احنا بنصدره ليها، لان نسبه المبيدات فيها تخطت الحدود المسموح بيها للاستهلاك الادمي، فبترجع لنا احنا اللي بناكل الزلط. احنا اللي بناكل الزلط، وده برضو وهم تاني. انت بتاكل الزلط وبتقدر تقوم تشتغل لايام وشهور، وبتعتمد على الاكل في الصحه. يعني انا صحتي هفتانه، يبقى تزود اكل. تلاقي واحد صحته نازله، انت ما بتاكلش. انت فاهم؟ يعني انت دايما بتوصف ان دايما هو عنده عجز في مدخلاته، فوصفت المرض من باب العجز. الهايبرسونيك الايراني كنت طاير من الفرحه الصراحه. يعني يوسف والي شتلات طماطم وفراوله، وقضى على زراعه القمح. يوسف والي قضى على زراعه القمح، واتمسك كذا حد في ايامه دي في قضايا رشوه كتير. لكن هي انا مش مقصود بيا بقى، انا بتكلم في نظام بعينه، لا انا بتكلم في سياسه عالميه. لان السياسه العالميه بتدعو هذه الامم وهذه الشعوب بالاباده. اخصيهم، قلل نسلهم، اعدمهم العافيه، خليهم دايما في وهن وتعب. بص حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ما من امه وانتشرت فيها الفاحشه أو ترك أهلها الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلا وانتشرت فيهم الأوباء والأوجاع والآلام. وخلي بالك، أوباء مش مفهومة أصلا. يعني إيه مرض الضغط؟ ومات بالضغط، ماشي؟ مرض السمنة ومات يقول لك أصل السمنة معاها التهابات، فاللي يبقى الخلايا الدهنية هي باشا. أنت كلامك عبيط ولا يحترم. عبيط ولا يحترم. في كلام عبيط يحترم، لكن ده كلام ده عبيط لا يحترم. انا حسيت ان البرنامج معمول كله تفصيل على كلامي بالظبط. بيقول لك لا، انت محتاج صيانه ومحتاج متابعه ومحتاج سوبرفيجن عليك من فوق، محتاج حد يراقبك كده. مين ده؟ انا دكتور العيله. بتعمل ايه ده اللي دي قل عالي كده ليه؟ لا كريستور 20، لا هنبدأ ب80 وننزل لحد ما عظم امك يفشفش ونبدأ نقلل الجرعة. طب انا يا باشا ما بشتكيش من حاجة. مش عندك نهجان؟ يبقى ال دي اللي هو سبب النهجان. اصلا انا عندنا مرض وراثي اللي هو الكوليسترول الوراثي. احنا عائلتنا كلها كوليسترول وراثي. ما هو حضرتك دلوقتي، ما هو حتى البكتيريا نافعه وضاره عملها بعد ما اكتشف المضاد الحيوي. يعني بعد ما موت الناس قال لك اصل في بكتيريا نافعه انا موتها بالغلط. لا، هي مش نافعه وضاره يا غبي. انت المضاد الحيوي اللي بتديه بيموت فصيل معين، انت لعبت في التركيب الميكروبي. فما تلاقي الفيروس ده الجسم بيطرده عند الجلد ويعمل لك بابلز كده ويعمل بليسترز ويطلع يقول لك ده الميزلز
او ده اللي هو التشيكن بوكس. التشيكن بوكس ده اللي بيطلع هنا جدري. ما هو ليه بيحصل ايه بقى؟ الفيروس ده اما زاد استعماره للمكان الجسم بيطرده وبيطرده. الحزام الناري الجسم بيطرد